ما تصلي شلون تصير يا شباب؟ انا جاي من شارع طول. حبيبي، ان الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا، واجبه، كتابا واجبه موقوته، يعني تصلي بالاوقات اللي الله يريدك منها. اذن المؤذن، يلا شباب نسوا. سيد، صيح على شيء، انا لا. اصلي. يا حبيبي، انا نصحك، انتم شباب لا تضيعون شبابكم. إيه، ترى والله رايحين. سيد، نصيحتك على العمر ساعه، ما تدري تنتعم هسه ما يصير فيك قضاء وقدر. سيد، نصيحتك على عيني وراسي، توم الله توم الله. يا سبحان الله، النصحه لله، يا الله. ليش تضيع شبابك؟ يا حبيبي، لا تضيع شبابك، يفيدك البس باكر لما يجيك الموت. الله يهديك. والله سيد، صديقي، حكيك تعال. كله صحيح. تعال ننزل نصلي ونذكر الله ونقوم بالهدايه.